في سؤال دائما ينسأل ونقاش دائما يصير بينك وبين الربع احد عن حزة النقاش. خليني اوريكم شنو يصير. بالعافيه بالعافيه. وانت بس يقول عنك انت؟ لا عزيز لا عزيز ما يصير انت شنو اصلا مخلوق لا لازم تعرف ما يصير هذا الحوار قوي. كل واحد يسولف شنو داخل النجت وشنو يسوون وياه التشيكن. احنا موجودين في كوالالمبور وجايين هنا نبي نشوف شغله مهمه. اول برنامج يصور داخل هالمكان ووريكم البروسس. بعد ساعة طريق وصلنا إلى المكان اللي يسوون فيه التشيكن ناجتس لماكدونالدز الكويت. inspection من أول ما توصل وقبل أي باب الدشة تمشي في عملية تعقيم وتنظيف كاملة ولأكثر من مرة. مهما كان التساؤل اللي عندك، الحلو في ماكدونالدز عندها سياسة الباب المفتوح، لكنهم فاتحين لنا باب أكبر. وصلنا هني إلى واحد من أكبر الموردين المختصين بالدجاج والذبح الحلال. داخل بنشوف البروسيس بالكامل. يرتاح هني الدياي بعد ما يوصل من المزارع تحت المراوح. يتأكدون منه قبل ما يوصل إلى المسلخ بمتابعة يومية يذبحون خلالها 120 ألف دياية. من الشغلات المهمة اللي لازم نتكلم عنها موضوع الذبح الحلال. معانا السيد محمد عز الدين مد عيسى اللي هو المسؤول أو المدير عن عملية الذبح الحلال في هذا المكان. We slaughter every chicken and we pray. We say the prayer Bismillah Allahu Akbar. The slaughterman facing Qibla. الحين خندش داخل. مثل ما تشوفون هذا صدر الدياي يجي مثل ما هو كذي في مرحلة الانسبكشن. اي هني يشوفون اللحمة فيها شيء تحتاج تنظيف ينظفونها مرة ثانية قبل ما تدش إلى المرحلة اللي بعدها. نبي نشوف الدياي، نبي نتأكد. هذا لما ينطحن الدياي يسوونه كذي. هذه عينة التشيكن ناجت. عقب ما تشوفونها مقطعة بعدين تنخلط داخل وتصير بهالطريقة. وعلى فكرة مراقبة الذبح الحلال تكون فيها هيئة حكومية ماليزية. هني يصير عملية فريزنج. بعدين هني عندهم اكستري ماشين. الاكستري ماشين يتأكد انه من داخل ما فيها مشكلة قبل عملية التخزين والتعليق. البرودكت النهائي. هذا احسن وظيفه عندهم هني المطبخ، ايش يكون على كل البرودكتس قبل ما تطلع، فتبي تقدم ترى عارف الاونر. 20 كيلو بعيدا عن زحمه كوالالمبور العاصمه، جايين نشوف الجزء الاخر منها، غابات وادغال كوالالمبور. احنا موجودين في ثالث اكبر اي تي في بارك في اسيا. لما اقول لك بارك اقصد هني ادغال وجو مختلف عن ممارسه هالرياضه بالبر. تضاريس طبيعيه والناس تحب هالنشاط هني، ومنهم وايد سيلبرتيز يو هالمكان. لما تدش راح تشوف معلقين صورهم داخل هني. لكن هذه كذي ولا بالمقلوب؟ بالمقلوب صح؟ لا خاف. يلا. في مثل هذه الرحلات ممكن انك تشوف بعض الحيوانات هني، لكن يقول لك في ايضا حيايا او ثعابين لكن ما تطلع الا بالليل. لما يصير في ازعاج ما تطلع لك، فانت استمتع بالنيتشر وانت تتمشى بهالمكان. اوبا زلق. من احسن نشاطات العوائل بعد، لان فيها صعوبات مختلفه وطريقها ونيس، وممكن تصير هالافلام وياكم. مو فيك البلا. نص المكان غرزنا، مشكلة القايد اللي غرز. جوكس طينا ما شاء الله. راح تفنن. وين قبل 5 دقائق؟ طيب العافية يا شباب. ما يخالف. دائما انصح انك تطلع من جو العواصم وتروح هالاماكن، لان الاكسبيرينس فيها عاده ما تكون متوفره عندك بالديار.
والأحلى إنك توقف بالنص تستمتع بشيء ثاني. اخر الطلعه توصل الى منطقه الووترفول. راح ننزل راح ننزل، واذا في بعد مكان بركه تسبح فيه تنظف، لان الوضع يبي لك مغسله سيارات. صدقني صوت الشلال كافي. عقب هالرحله توصل حق مكان مايه وبارد وعذب، فتقدر تشرب منه. عقب ما ردينا وتنظفنا خذينا لفة بالعاصمة. من أهم المعالم السياحية في ماليزيا، خلك منه معبد هندوسي، لكن هو مين اتراكشن هني بسبب ألوان وضخم هذا المكان. احنا موجودين في باتو كيف، 272 درية تصعدها علشان توصل إلى 3 كهوف رئيسية موجودين داخل الجبل. أدري هالمكان على قائمة السياحة التقليدية ومتروس سواح. أنا ليش زرته؟ لأن في أشياء لازم تشطبها من اللستة مالتك. من هالنقطة باقي 100 درية بعد، وانت تتمشى طبعا تلقى شواذي. لما تيجي هني لازم تحسب حسابك ان الموضوع شوي يحتاج لياقة، مو وايد، لأن انت بتصعد 272 درية وبتنزل 272 درية. مضبطين الأمور انك تقدر توقف هني مثلا وتريح وتشوف كوالالمبور من فوق، ممكن. بس ورانا كم دريه ونخلص. وصلنا، عطني بسكوت. وصلنا حق دخلة أول واحد من الكهوف. تقدر توصل هني بالتاكسي عادي أو تاخذ القطار أو المترو، كل الوسائل تؤدي إلى هالمكان. الجو برا حار، انتش داخل يتغير الجو إلى برودة مو طبيعية تخليك ما ودك تطلع من المكان. هذا من أقدم الكهوف الحجرية المشكلة، صار له 400 مليون سنة. يصير في احتفال سنوي ديني هني يحضرون له أكثر من 1,000,000 سائح يسكر هذا المكان لهذا الاحتفال السنوي. وايد ناس تسأل إذا هالأماكن تستحق الزيارة ولا لا. إذا أنت واصل كوالالمبور، ليش ما تشوف واحدة من أشهر الأماكن السياحية عندهم، واللي أصلاً شكلها غريب لأن مشكلة داخل الجبل. أنا أقول تعال، منها حركة ومنها تشوف يطقك هواء بارد. بس متأكد اللي يحبون التصوير راح يعجبهم هالمكان. توصل إلى ماليزيا، اطلع من العاصمة كوالالمبور، سوق ساعة ونص وتعال حق واحدة من أجمل وأغنى المدن الماليزية، سيلانغور. يا سلام، بهالمدينة هذه هي مدينة صناعية وعاصمة صناعية ماليزية، فيها أشهر الصناعات هني، لكن في نفس الوقت جايين هني نسوي الوايت ووتر رافتنج. قبل لا تبلش راح يسوولك كراش كورس سريع شلون تتعامل مع القارب وتجدف خلال الرحلة، وإذا طحت شلون تنقذ نفسك. جاهزين يا جماعة؟ نعطيه فورورد. احرص انك تاخذ وياك بهالرحلة ناس صج ما يقطونك على صخر. هذه الرياضة يا جماعة مو حق يعني أي عمر، لازم يكونون ناس كبار. يقدرون يتحكمون بمثل النوعية من التيار. وين النورمال بالموضوع؟ في انواع من التيار هني، لكن انت اللي تختار شو الاقوى. الحلو في تضاريس ماليزيا انك انت تقدر تطلع من هني تروح مكان بري، تطلع من البري وتروح مكان تستجم فيه. صارت طريقة الاحتفال. عدينا مرحلة الخطر.
موجودين في بسار ملام جيلاتي. بسار ملام جيلاتي. بسار ملاتم، بسار ملام جيلاتي، معناته النايت ماركت في منطقة جيلاتي. Okay, I've been working like 3 jobs. Probably why I never see ya. Probably why I never have time for the fake friends that won't be ya. Oh God, I've been running now. Up early when the sun. هذا المكان في الهوكرز المعروفين اللي هي الستيشنز تبيع الأكل التقليدي يطبخونه قدامك. I don't have what I want. Help me to see that I've got what I need. I need to be grateful. I'm in this fight like Rocky and Creed. عاصمة الأكل في ماليزيا بينينغ، تبعد 4 ساعات عن كوالالمبور، لكن إذا بتاخذ الخبرة وتجرب كل شيء من الأصناف الموجودة تنطبق قدامك تقدر تيجي هني النايت ماركت. تتبيلاتهم عجيبة، الحلو فيهم تتبيلة مثل تتبيلة الهنود بس مو يعني شديدة، لمسة كذا. الحلو بالمكان ان الاكل في ماليزيا رخيص لان عملتهم يعني ضعيفه مقارنه بالدولار، فتقدر تاكل وتشرب وتتعشى وتمشن وتاخذ فاكهه البيت يمكن بدينارين. الحين بنجرب، عاده امر على السوالف ما ودي اجرب لاني ما اعرف السالفه، لكن بنجرب. وين رينجت العصير، وين رينجت، يحطون لك اياه بتشيز، تشرب بتشيز. شكرا. هذا حلو، بارد ولايق على الجو، لايق تمشي فيه كذي. يلا مشينا. توصل مرحلة هني خشمك ما يستوعب يشم من مكس الروائح الموجود. الأكل في ماليزيا مخلوط بين 3 دول، من الصيني، الماليزي، والهندي، فلما تيجي هني سوق داخل ماليزيا تلقى الأكل الصيني. الطريقة تاخذ طشتك وتختار كل الانجريدينتس اللي تبيها، تحطها هني، تي تعطيها حق الشيف يطبخ لك اياها ويسوي عشاك. خليني اوريكم عندهم البانكيك، بس اللوكل بانكيك سمول بيس، فيمدينا نجرب كل شيء. شوفوا يا سلام يا سلام، داخله حاطين انواع من النتس. يا سلام والله لذيذ. صاير خلطه من المكسرات وفيها عسل او شيره. اوكي هذا قوي عجيب يا جماعه، اللي جاي هني لازم يجرب البانكيك الماليزي. عجيب. بجرب وياكم الحين شيء جديد. شوفوا هذا المسكر، تدري شنو داخله؟ Give me one. سمك، هذا سمك، سمك ما ادري شو السمكه. He could have prevented that accident. السمكه معيونه عدل، محطوط وياها بهارات واتوقع خضار، يعني سفره. نقدر كذي نخلص اليوم مشوارنا في النايت ماركت. شكرا.